Дорогі мої українці, як і обіцяв, знову на зв'язку. Я буду щогодини повідомляти вам актуальну і достовірну інформацію. Зараз нас атакують. هذا الرجل الذي شنت روسيا الحرب اليوم ضد بلاده وقف قبلها بسنوات خلف الكاميرات بصفته رئيس أوكرانيا، لأنه ببساطة ممثل كوميدي لعب دور الرئيس في مسلسل كان اسمه خادم الشعب. اليوم ما عاد الأمر مزحة ولا تمثيل، الرجل نفسه يقف خلف الكاميرات لكنه لم يعد ممثلا، عمله الحقيقي اليوم رئيس أوكرانيا، وهدفه اليوم أن يواجه بجيشه كارثة غزو روسي بدأ وحرب مدمرة تستعر. فمن كانت جل أحلامه إضحاك أوكرانيا يوما، عليه اليوم أن يجنبها البكاء والقتل والتهجير والدمار بقدر ما استطاع. هي قصة فلوديمير زيلينسكي الرئيس الأوكراني الذي مثل يوما دور رئيس، ومن سوء طالعه بات اليوم حقا الرئيس، بعد أن اشتهر زيلينسكي لسنوات عديدة بين الأوكرانيين بحسه الفكاهي، وعمل ممثلا كوميديا ومديرا تنفيذيا في التلفزيون والسينما، وقاد فرقته الكوميدية كفارتال 95 قبل تقلده منصب رئيس البلاد في مايو 2019. خادم الشعب. من داخل أوكرانيا إلى خارجها لم يترك فلوديمير زيلينسكي منصة لمؤتمر صحفي أو لقاء مع رئيس أو زعيم سياسي إلا وتحدث عن دوره ودور جيش بلاده برد الغزو الروسي الذي كان يقترب رويدا من أوكرانيا، مع طلب معونة ومساعدة الحلفاء لرد جيوش موسكو عن كييف. لكن بالعودة بالذاكرة إلى عام 2015 وتحديدا عندما شهدت أوكرانيا إنتاج مسلسل بعنوان خادم الشعب، كان هناك ممثل لعب دور الرئيس في المسلسل وأسر قلوب الأوكرانيين لأنه أضحكهم كثيرا بموهبته بالأداء الكوميدي، لنجاح المسلسل بتجسيد الوضع السياسي في البلاد وتسليط الضوء على عدد من قضايا الفساد في إطار كوميدي، حيث بات خادم الشعب آخر وأبرز أعمال زيلينسكي الذي تنبأ بمستقبله، حيث لعب دور مدرس لمادة التاريخ في إحدى المدارس العامة، ولعبت الصدفة دورا بانقلاب حياة المدرس فاسيل بيتروفيتش بعد أن صوره أحد تلاميذه وهو يتحدث غاضبا عن الفساد في أوكرانيا. وبشكل غير متوقع انتشر الفيديو كالنار في الهشيم، محد بالناس مطالبة المدرس الغاضب بالترشح لرئاسة البلاد بسبب استيائهم أيضا من الفساد والحكومة والنخبة. وبتوالي الأحداث غير المتوقعة ترشح فاسيل بالفعل في انتخابات الرئاسة قبل أن يتحول من رجل من عامة الشعب إلى رئيس منتخب للبلاد بأغلبية ساحقة، ما قلب حياة المدرس البسيط بشكل كوميدي. ورغم محاولة النخبة من حوله إفساده إلا أن المدرس ينجح بالتحول إلى زعيم حقيقي يلتف الشعب حوله ويسانده لمحاربة الفساد وبذخ النخبة التي تحاربه. كل هذا كان ما حدث مع رئيس أوكرانيا عندما كان يمثل أنه الرئيس. لكن ما الذي حدث مع زيلينسكي بالفعل حتى أصبح رئيس أوكرانيا؟ بعد 3 أعوام من إنتاج آخر مسلسل لعب زيلينسكي بطولته، وتحديداً في عام 2018 أسس زيلينسكي حزب خادم الشعب الذي يحمل اسم المسلسل التلفزيوني ذاته، وفي العام التالي ترشح إلى الرئاسة، وحينها فقد ظهر دور الشهرة الواسعة التي كسبها الرئيس الأوكراني من دوره في مسلسل خادم الشعب بعد إتقانه دور زعيم البلاد، حيث استطاع زيلينسكي الوصول إلى الحكم وتحقيقه فوزا ساحقا صادما في الانتخابات عقب أقل من 4 أعوام من عرض المسلسل الكوميدي لأول مرة، إذ فاز على الرئيس السابق بيترو بوريشينكو بحصوله على ما يقرب من 73% من الأصوات. وكانت كلمته عقب فوزه هي أعدكم لن أخذلكم أبدا. المضحك المبكي. بعد وصوله إلى الرئاسة تمتع زيلينسكي بارتفاع كبير في شعبيته،
حتى أنه خلال عاميه الأول والثاني حافظ زيلينسكي على مستوى عال من الشعبية والثقة مقارنة بالرؤساء السابقين، إلا أن هذه الثقة بدأت بالتبخر مع بداية تصاعد التوترات بين كييف وموسكو العام الماضي، ما جعل استطلاعات رأي الأوكرانيين تميل لعدم الثقة بزيلينسكي الذي تعرض لانتقادات بسبب أعضاء الدائرة المقربة منه، إذ إن الكثير منهم لا يتمتعون بخبرات سياسية، بل هم من المخضرمين في صناعة الكوميديا، وعلى رأسهم أندري يرماك منتج أفلام، إلا أنه يرأس حاليا مكتب الرئيس ويتمتع بنفوذ كبير. واليوم رغم التشابه بين أحداث المسلسل والواقع من حيث وصول من لا يعلم بالسياسة إلى رئاسة البلاد، فإن الواقع غير كوميدي على الإطلاق، فالمزحة انقلبت إلى واقع بوقت غير مثالي، مع بدء روسيا هجوما مدمرا على أوكرانيا وتطورات قد تتعدى أخيرا غزو روسيا لأوكرانيا إلى حرب عالمية ثالثة حال تدخلت أمريكا والقوى الغربية ضد روسيا.